الاخوان، الثقافة ديال ال sécurité في les chantiers راه خاصها تبدل وحنا كاملين مسؤولين. هنا كنشوفوا الاهمية ديال ال harnais sécurité ولا هذا الحزام الامان اللي يقدر ينقذ الحياة ديال العمال. بحال هنا طاح ولكن بقى معلق حيت مربوط في واحد ال point d'ancrage ولا نقطة تثبيت. هاد l'harnais anti-chute باش مهم ماشي غير حيت كيعلقك الا طحتي، mais حيت كيوزع هذيك الطاقة ديال الصدمة ديال ال choc منين كطيح على الصدر، الفخاد والكتاف، وكيحد من الصدمة في الجسم الاقل من 6 كيلو نيوتن اللي هو ال max على حساب les normes. وحتى في ال déplacement مع ال double crochet كتبقى ديما محمي. وكما قلت حنا كاملين في ال chantier مسؤولين، gérant، مهندس، conducteur، chef chantier ولا ouvrier. خاص الحياة ديال الانسان نعطيوها اهمية وما خاصهاش تضيع بسبب العجز ولا اللامبالاة. راه هاد الحركات ديال ال casque ديال l'harnais خاصها تولي روتينيه باش نبعدو علينا الكوارث لا قدر الله. ما تنساش دير like و subscribe و partager مع صحابك.